Je ne sais pas voilà, le problème qui est là, donc, mais c'est notre président. On regrette de le voir dans cet état. Donc, il a tout notre soutien. Donc on pense à lui, même en étant sur le terrain, on pense à lui. Donc nous prions, Inch'Allah, qu'il soit là où il est le plus rapidement possible, Inch'Allah. Premier match sans président Saïd Nasseri, en victoire. Oui, c'est juste voilà, l'équipe jouait pour lui. Je peux dire l'équipe en grosso modo, il jouait pour lui. Donc, et Dieu a accepté notre prière et on le dédie aussi la victoire. Un message pour les supporters Wydadi. Juste voilà, de leur dire voilà, on est là malgré il y a des difficultés, mais on sent notre public. Là, nous, on le sait en tant que footballeur, on le sait, on sent notre public. On n'a pas les mots pour notre public. Toujours de leur dire de continuer à pousser, Inch'Allah, on atteindra ensemble notre Merci. كما كتعرف الرئيس كيوسع على الفريق ديالو واقف معنا على خارج ولا داخل. الحمد لله كنهديو ليه هذا الثروه وكنتمنوا ليه ان شاء الله الله يطلق سراحه. الله يطلق سراحه. الله يطلق سراحه. شنو تقول للجمهور الودادي؟ كان نصيحه باش ان الوداد الامه يبقى مجموع. كما كتعرف الجماهير ولا الفريق كلهم عائله كيوقفوا مع بعضياتهم في هذه المحنه هذه. ان شاء الله غادي نحاولوا نتجاوزوها ونحققوا ان شاء الله ما يمكن نحققوه هذه السنه والله على الاطلاق. ان شاء الله. كيفاش لقيتي انت الخبر الشرقي صراحه؟ انا والله ما كندخل نشوف واحد. لا ولكن كيفاش ملي سمعتي الخبر كيفاش جات؟ ما كيدخلش هو في هذاك الشيء. الصراحه صدمه وكنتمنى حتى واحد ما كيتمنى ليه صدمه قويه ديال ناصر. هذا ونتمنوا الله الله يطلق سراحه. يعني الحمد لله تروحوا لغالي السلامه في الخاص. الحمد لله شاهدنا مباراه صعبه امام فريق اللي ما عنده ما يخسر. الحمد لله اهم حاجه بالنسبه لنا في هذا لي مومون اللي كنعيشوا هي اللي هي 3 بوان باش تخلينا نكملوا في اريحيه ونقربوا ما امكن من الصداره. الحمد لله نتمنوا نكملوا هذا المسار ديالنا بشكل ايجابي باش ترجع ديك الروح ويرجع زعما الاجواء كيف كانت ان شاء الله. الجمهور يعني كيوجه لك ميساج كبير انك توقف مع الفريق خصوصا في ظل هذه المشاكل منها يعني الاعتقال ديال الرئيس. وبالفعل يعني الوداد راه برجالات تبارك الله بتاريخ ديالها بمكونات كبيره. انا جزء منهم غنبقى ديما في ديال الفرقه. الدور ديالي كنتمنى نكون كنديرو على احسن وجه وكنتمنى منهم حتى هما يساندوا الفريق في هذه الوضعيه ويكونوا معنا دائما ويعاونوا ديك الانرجي بوزيتيف اللي غنحتاجوها. وان شاء الله معاهم نقدروا نحققوا اي حاجه ان شاء الله ونرجعوا للوداد اللي. كيفاش لقيتي غياب الناصري على الرئاسه ديال الفريق خصوصا يعني بهذا المشكل اللي عليه هذا؟ وبالنسبه لنا شي حاجه اللي كتحسن النفس. الاب ديالنا والاخ ديالنا الاكبر كنفتقدوا سيما عشنا مع لي مومون واعرين. كان كيعطينا واحد الحب كبير، كيعطينا واحد الطمأنان. كان المنبر ديالو كنتمنوا له ربي يفرج عليه ويدير له بخير. صراحه حنا حاجه ليه والوداد حاجه ليه، نتمنوا له خير ان شاء الله باش يرجع لنا.